بسم الله الرحمن الرحيم ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان ذواتا فبأي آلاء ربكما تكذبان بسم الله فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان تجريان فيهما عينان تجريان فبأي فيهما من كل فاكهة زوجان فبأي وجنى الجنة
فبأي ربكما تكذبان متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان فبأي ربكما تكذبان فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان كأنهن الياقوت والمرجان كأنهن الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان هل جزاء الإحسان إلا الإحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان هل جزاء الإحسان إلا الإحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان هل فبأي آلاء
ربكما تكذبان صدق الله